السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي مطبخ شيماء. اليوم بحول الله غادي نتقاسم معكم طريقة تحضير شبكية معلكة وكتجي شاربة العسل، كتجي هشيشة. غادي نديروها بالبراليني وبمذاقات مختلفة. كنتمنى تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تكتشفوا الوصفة، وكندعوكم الا كانت اول مشاهدة لكم للقناة للضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما توصل بجديد القناة بحول الله. ندوزو دابا على بركة الله المقادير. بالنسبة للمقادير عندي نص كيلو ديال الدقيق الابيض، دقيق ابيض يكون ممتاز نوع جيد. عندي صفر بيضه واحده، ما غنديروش البياض لان البياض هو اللي كيدير لنا ديك الكشكوشه في الشبكيه وما كتجيناش زوينه. عندي وكذلك هنايا 70 غرام ديال السمسم اللي هو الزنجلان محمر غير شويه، غير مصهد ومطحون. انا طحنته حتى ولا ليا بحال هكا كيف كتشوفوا كيولي عجين. عندي البرانيني راني سبق لي وتقاسمته معكم في القناه. عندي هنايا تقريبا 60 غرام، يعني هنا 70 هنا 60 غرام ديال البرانيني ديال اللوز. عندي هنايا بالنسبه للمنسمات اللي غنسم بهم معلقه صغيره ديال النافع، نص معلقه صغيره ديال المسكه الحره، عندي معلقه صغيره ديال القرفه، وعندي هنا البهارات الاربعه دايره بينهم تقريبا معلقه صغيره. انا نوريهم لكم اللي هما هادو لي كاتريبيس، تقدروا تعوضوهم براس الحانوت باش هذاك هو السر ديال اللذه. واللي بغى معلومات اكثر غادي يرجع الفيديو اللي تقاسمت معكم ديال التوابل، وغتلقاني تكلمت لكم على المكونات ديال هاد البهارات الاربعه. عندي نص كاس ديال زبده البندق. زبده البندق طريقه التحضير ديالها سبق لي وتقاسمت معكم في القناه في الفيديو ديال لي فينونسي، غنخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف باش تشوفوا طريقه التحضير ديالها. عندي نص كاس ديال الزيت، زيت المائده، وتقدروا ديروا نص كاس مخلط ما بين زيت المائده وزيت الزيتون. عندي هنايا 40 مليلتر ديال الخل، وعندي هنايا ماء الزهر مخلط مع ملون اصفر، اولا ديروا فيه ديروا فيه الزعفران شعره وتخليوه حتى كيطلق وكتصفيوه، وهو اللي غادي نخدموا به اللي غنجمعوا به العجين. نمشيو دابا على بركه الله لطريقه التحضير. كنبدا بسم الله بالدقيق، كنغربلو جيدا، واخا هو مغربل كنعاود نغربلو، وكنغربلو كذلك المسكه الحره مع النافع والقرفه والبهارات الاربعه. كنضيف واحد القبيصه يعني ديال خميره الحلوى، واحد راس ملعقه، وكنضيف البراليني مع المعجون ديال السمسم، وكنبدا كنمزج هاد المكونات مع بعضياتهم بحال كنرمل العجين باش هادوك المكونات يطلقوا الدهون ديالهم. ونعرف انا شحال غادي نضيف ديال الزيت والزبده. من بعد كنضيف الزبده ديالي والزيت، وكنبقى كنرمل في العجين حتى كنلبسو كامل كيولي بحال الخليط ديال البهله كيتجمع في اليد. من بعد كنضيف له الصفر ديال البيضه مع الخل، وغادي نبدا كنجمع بماء الزهر. خاصكم تجمعوه العجينه ما تكونش كتلصق في اليد وما تكونش مرخيه، لان غنطلقوها في الماكينه في الوراقه ومن بعد غادي تعذبنا. خاصنا نبقاو كنجمعوا في العجينه وتكون لنا صلبه نوعا ما في يدينا، وهي غادي ترخف مع الدليك. واصلا ملي غادي ترتاح غادي تزيد تعطي الطوع وتولي احسن. فكنبقاو كنزيدو شويه بشويه ماء الزهر، ما نزيدوش بزاف باش ما يوقعش لكم مشكل في اختلال في العجين وتبداو كتضيفوا الدقيق. صافي كنبقى كنجمع بحال هكا حتى كنشكل العجين ديالي كامل، وغادي ندلكو واحد شويه. هانتوما كتشوفوا كيبان لك العجين راه كيتفتت، ولكن ما غاديش نضيف ليه الماء، خصني نبقى نجمعو حتى يتجمع ليا. اون فوا كيتشكل ليا كندلكو واحد شويه حتى كيتدلك، وتقدروا تعجنوها يعني في العجانه تدلكوها فيها. صافي من بعد كنورقو بحال هكا بشكل طولي فوق سطح عمل، وكنديرو على شكل مربع. كنطوي بحال غنطوي العجين المورق وكنطلقو بالدلاك مره ثانيه، وغادي نبدا كنقطع فيه على شكل قطع اللي غادي نخليهم ديك الساعه مباشره يرتاحوا، يعني ما نشكلوش كويرات ونخليهم يرتاحوا عاد باش نديرو حرابل. فمباشره غادي نديرو بحال هكا مربعات، وغادي نديرو في البلاستيك الغذائي هكا كتسهل عليكم الخدمه
ومن بعد هادوك المربعات بجوج بهم غادي نطلقهم في النصفين باش تسهل عليا اكثر العمل، حيت انا عندي الورقه اللي كنورق بها عندي صغيره ما عنديش كبيره. صافي كيف كتشوفوا قطعتهم بحال هكا وبديت كناخذ كل مستطيل وكنطلقو في الوراقه، ومن بعد كنبدا كنشكل الشباكي ديالي. كندير 4 اشرطه والخامس كنقطع فيه، وكذلك 4 اشرطه والخامس كنقطع فيه. وكيف كتشوفوا طريقه التشبيك راه واضحه لكم هكا. كنهز الشريط الاول كنحطو فوق الشريط الثالث، الثاني كيبقى ليا شريط كنهزهم بجوج وكنحطهم فوق الخامس، كيولي عندي واحد اخر ديال الاشرطه شيطين. هادوك جوج اشرطه اللي كيكونوا شيطين كنقرصهم مع بعضياتهم باش يلتصقوا، وكان دوك الودينات اللي كيكونوا ديال الشباكيه خارجين كنشدهم بجوج بهم وكنقرصهم وكنخرجهم من وسط الشباكيه بالاستعانه بصباعاتي. من بعد كنقلبها في سطح العمل وكنقاد لها الشكل ديالها. كان عندي شي فائض في الجناب كنحيدو، كنعاود نضغط عليها شويه باش يجيني داك الشكل ديال الوريضه بحال كندفعها من الجناب بالقنات ديالها. صافي وكنهزها ونحطها في سطح العمل. غنعاود نكرر معكم العمليه. كنهز الشريط الاول كنحطه فوق الشريط الثالث، كيبقى عندي الثاني طايح، كنهزهم بجوج وكنحطهم فوق الخامس ويبقى ليا الرابع طايح. كنشد هذاك الشريط اللي هو الثاني مع الرابع وكنقرصهم مع بعضياتهم، والودينات ديال الشباكيه يعني ديال المربع اللي كيكون عندي ديال الشباكيه كيكونوا شايطين كنقرصهم مع بعضياتهم ونخرجهم من بين هادوك الاشرطه، يعني كنخرجهم من بين هادوك الاول والثالث والخامس اللي درتهم مجموعين بوحدهم، والثاني والرابع اللي كيكونوا مجموعين بوحدهم، يعني هما كنخرجهم من وسط منهم وكنقاد التشكيل ديالهم باش يجي الشكل ديال الوريضه. يعني هي اصلا ملي كتقلبوها كتكون مقاده التشبيكه. صافي كندير نكمل الشباكيه ديالي كلها بهذه الطريقه. ان شاء الله من بعد غادي ننزل لكم فيديو تفصيلي غادي ندير لكم فيه شكيلات اخرين، حيت غنعاود غادي نعاود عفوا السباكيه بمقادير اخرى، وغادي ننزل لكم الوصفه وكذلك فيديو خاص بطريقه التشبيك باش تجيكم سهله اكثر. صافي كيف كتشوفوا من بعد كناخذ هاد الشباكيه ديالي كنديرها في لاطو وكنخليها تبات، اولا درتوها في الصباح تبقى العشيه باش تنشف. المهم تقليوها في الضو تجي احسن باش تحكموا في اللون ديالها، ما تعطيوهاش طياب بزاف تجيكم يابسه. صافي وكنبدا كنقلي فيها في زيت ساخنه، ما تكونش الزيت بارده باش ما تحلش لكم، وما تكونش زيت حاميه بزاف باش تخطف من برا وتبقى من الداخل معجنه. كنقليها في زيت على نار متوسطه وتكون سخونه. صافي وكنبقى كنقلب فيها حتى كتذهب ليا اللون ديالها، وكنديرها في العسل اللي سبق لي تقاسمت معكم في القناه. غنخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. كنبقى كنحطها ما كنضغطش عليها، كنبدا كنهز العسله من الجناب وكنسقطرو عليها حتى تغرق ليا في العسل. وانا كندير جوج ديال الاناءات، كل واحد كندير فيه العسل بوحديتو باش هكا تبقى لي الشباكيه اولا المقروط اولا اي نوع من المعسلات كيبقى ليا وقت اطول في العسل. صافي كيف كتشوفوا كنغرقها في العسل حتى كتشرب ليا داك العسل مزيان، ومن بعد كنسقطرها وكنزينها بالسمسم وكنقدموها بالصحه والراحه. كنتمنى الوصفه تعجبكم وتجربوها بحول الله. المذاق ديالها كيجي رائع، كتجي مقومه وكتجي فيها الريحه بنينه، خصوصا هذيك البهارات الاربعه والبخاليني زبده البندق. يعني هاد المسائل كلها من كيتجمعوا كيعطيو واحد المزيج رائع في الشباكيه. عجبكم الفيديو ضغطوا على زر الاعجاب وتقاسموه مع المعارف ديالكم مع الاصدقاء. إذا كانت اول مشاهده لكم القناه ضغطوا على زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش دائما توصلوا بجديد القناه بحول الله. والى الملتقى ان شاء الله مع وصفات اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.